لكم خوتي خواتاتي، هادي هي دومتي اللي فيها الحوايج ب2 20 درهم، كاين 70 سنتيم، فيها جميع الانواع. ها انتم كما كتشوفوا محيطات. هذا المكياج ب2 درهم. هذا هو هادو تحت ب2 درهم. هادو الريحات ورو 50، يعني 300 ريال المغربية. الروايح قنوات ورو. هادو كريمات القطن بورونج. هادو المقيطات، هادو الحلقات البريسيو ب2 درهم. فهذا اللي كيتعلقوا في العنق ب2 درهم. كما كتشوفوا هذا مشاطي، هذا ديال الشيشوار، شاطي اخرين بوندوات هما كتشوفوا بورو. هانتوما كما كتشوفوا انا خرجت هاد الخريجه وحبيت نشاركها معكم. هذه 70 سنتيم ديال الدراري الصغار باندات. هذا ورو 50 ورو 50. ها هو فيه مقيطات صغار. ناخذ هذه حق الشعر قصير. هاد البلاصه هادي راه فيها حتى الصبايغ، هما 3 يورو. داكشي اللي حبيتو 3 يورو. هانتوما ها الفوطات ب2 يورو. الغوص حتى الريحات هما ب2 يورو. كاين ديال الرجال وديال العيالات. كاين داكشي اللوان، كاين حتى المناظر هما ب2 يورو 3 يورو على حسب بريسي. كاين ديال المناظر هما غشاوات. هادي ديال الشوف، الشوف هادو ب2 يورو هما. هادو 3 يورو. هادو ديال السوارت كيعلق السويتات ورو 50. هادي 70 سنتيم. وهادو الكباب هو يخيط شي تريكو ولا يخيط شي حاجة ب2 يورو الكبة. هادو معطرات اللي بغا يلوح يعطر الطواليط. هانتوما الصورة كي دايرة ب2 يورو. هاد الثمن تاعها بساطم ديال الرجال تا هما 2 يورو. هذا ورو. هادي كربيطة كيديرو فيها الوراق كتحل بحال هاك، شتيها. هادي بورو. هذا 2 يورو. هادي تا هما ديال السماطي ب2 يورو. هادو تا هما ب2 يورو. سكارات اللي بغا مثلا الخدمة، شتي. هانتوما كيما كتشوفوا بريسيو. هانتوما ديال الخيط 70 سنتيم. هذا واحد البرودوي زوين، هانتوما زوين. هذا ديال البيبي تا هما ورو 50 ولا تزاد. هادو الشديدة ديال البحر ب2 يورو كما كتشوفوا. 2 يورو الحاجة. الشدودة ب2 يورو يعني 20 درهم مغربية.
هانتوما هادو الموارد، الكمامات هما يورو 50 ذكية، كاين في الغوز. هانتوما الكمامات كنشارك معكم كلشي. هادو ديال الدراري الصغار، هاهما هذا معطر تلقيح. هادشي اللي كاين يورو 50 جوج. هانتوما هادو الكيسان يورو 50 تحتانيين، وهادو 3 يورو. هادو طاسة بالفرشيطة بكلشي، وهادو قدام 2 يورو. هانتو 3 يورو جوج كاين فيوان. هادو القراصن سلكان تقاشر 2 يورو. هادو كانوا 16 كيف من تحت ب2 يورو جداد. كاين حتى في الصفر، هما يورو 50. ها يورو 50 يعني 300 ريال مغربية قاشر. هادو السوسيانات تا هما 2 يورو. هادشي اللي كاين تنشاركو معاكم، هادشي اللي كاين خوتي خواتاتي. هانتو الليبات، هادو هما السراول تا هما 2 يورو. هانتو 2 يورو. لا يا ربي 3 يورو. هانتوما كتشوفو هادو الكاخيطات ديال الخبز اللي بغا يحط فيهم شي حاجه شبيكات. هانتوما كتشوفو هذا يورو 50. كاين زوين هادشي. هانتوما هادو كورتيناس، بحال مثلا غشاوات بغيت تخزنو فيهم شي حاجه. هذا معطر الجو كتحلو وكتخليه في الدار كيتحل. كتحيدو هاد القريط هذا كتحيدو كيعطي ريحة الليمون، ريحة الخزامة. ها هي انا ناخد هذا. وهذا اللي بغى يدير رومانسية في الدار، الشمع. هانتوما كتشوفو 2 يورو. نتا المعلا اللي كيعلقو حوايجهم حتى كلشي كيتباع 2 يورو. هانتوما الثمن. الثمن 2 يورو. كاين في الالوان، كاين في الزرق، في الخضر، في الكحل، في الكريمه، في الكريم. ها السكه اللي قلت لكم. هادو السماطي، هادو الصوابط ها هما تما ب2 يورو. ها هما شتي. هادو الصنادل، ها الصنادل ها هما. هادو التريكوات ب2 يورو. هذا الثمن. هانتوما التريكوات كلشي هادشي ب2 يورو بياسة. هذا صغير يورو 50. ولا هادو صنادل كيديرو 3 يورو. هانتوما كيما كتشوفو هادو كيديرو 2 يورو. ها هما كيما كتشوفو. هانتوما فوقانيين ب3 يورو. هانتوما كيما كتشوفو هادو ديال البحر صيفيين. هادو ب2 يورو. هادو تا هما يورو 50. ها البريسيو يورو 50. هادو 2 يورو كيلبسوهم. قالت على هادو ميشلانات 2 يورو. هادو الا بغيتو تنظفو الصبابط ديالكم هما كاين الثمن غير يورو. هما كلهم يورو. شتي الالوان قرونه ابيض. السيكان ديال الشناوي تا هما ب2 يورو. هما تحت. البريسيو ثمن. هادو اللي بغا يدير عيد الميلاد، القرايه، الكتوبه. هانتوما الكولات. هادشي اللي كاين. حبيت نشارك معكم هادشي. هانت هاد المسطره كامله على حسب المدرسه راه كدير 2 يورو. هادشي اللي كاين. ها الكتوبه ب2 يورو.
تيقول لك كلشي غالي كلشي زوين هنا. هادشي اللي كاين. هادو البومات موتشيلات يعني شكارات ديال الدراري الصغار اللي كيبغيو صحاب الربط حتى هما بجوج يورو. هادو مونيكات هانت حتى هما بجوج يورو. هاد المونيكا هادي بجوج يورو. هانت هاد الثمن. اللعاب الكتوبة هانتوما. هادو اللي بغا مثلا عنده عيد الميلاد هانتوما كتشوفوا كرات تا هما. هادو ب3 يورو هادو ب2 يورو. راه 2 يورو الثمن. هادي كبيرة 3 يورو. هادو اللي بغا يديروا كادوات ريكالوات كيتباع كلشي. هانتا البريس 70 سنتيم. هذا ب2 يورو ب2 يورو 2 يورو. هذا 70 سنتيم كيتباعو حتى الشكاية هما. هادو ديال اللي السنة حب يدير طنتيها مفافخ هما بورو. اللي بغيتي ورو سي. هادشي اللي كاين. هانتوما الشابانات هما شوف. هانت 2 يورو 50 ديال لابادورا ديال الماكينة. هانتوما هذا يورو ديال اليد ديال لابادورا تا هذا. هانتوما كتشوفوا هانتوما رخيص. هذا اللي كديريه في لابادورا باش كيخلي ريحه زوينه. ها هو كيدير 2 يورو. هانتوما شتي جافيل. المهم هانتوما هادي ديال معطر الجو. شتي معطر الجو. انا كتعجبني الخزامه. خديت هذيك الاخرى وناخذ حتى هادي. هادشي برودويز باش كينظفوا لحيه. جافيل الصفر جافيل الزرق جافيل الابيض صاني كروات. هادو كاملين هانتا من الفوق حتى لتحت هادو كلهم صاني كروات. هادو كاملين كلهم هادو. داكشي على حسب العطر ديالهم شنو كاين. هانتوما كلهم صاني كروات. هذه كتعلق في الجلد ديال الطواليط كدير يورو 50. هانتوما السوبر راه فيه كلشي. مبغيتش نطول عليكم. هذا سميتو طومتي. هانتوما المهم فيها ثمنها مناسب. هانتوما هذه ديال الغسيل ديال اليدين في الطواليط. هذه كتحطوا فيها السنان وكولغات. هانتي هذه كنبغيو تشوفوا هاد الشبيكه كتكون فيها فوطه وكريمه وكلشي. هانتي شفتيها كاين فروسه وكاين كلشي. هادو فوطات كاين الصغيرات المليان. هادو كيديروا يورو صغار. هادو كبار شويه ب2 يورو. هادو ب2 يورو. هانتوما هادو ديال الدوش الباب ديال الدوش كيديروا 2 يورو. هانتوما كاين فيه اللي بغيتو. هادو ديال الطواليط تا هما 2 يورو. هادي بورو. غناخد وحده. شتي هادي ساره ديال الدوش. هانتي ديال الدوش ميكا ديال الدوش باش كتغطي باش ميخرجش الماء برا. كديرها ب2 يورو. وحاجه غادي كتكون في الطواليط كتبغي تلوحي لي بابين ديال الطواليط كتلوحي فيها كدير 3 يورو. هانتوما هادو. هانتوما هادو لا بغيتو ديرو البخور. هادو ديال البخور. هادو غادي يتبخروا. هانتوما شتيها كدير 2 يورو. كاينه في الابيض وكاينه في الكحل. هادو ديال البخور. هانتوما هادو البيزان ديال الورد كما كتشوفوا ديال الماعن. هذا الدواس. هادو ديال العواشق والماس. حتى هادو تا هما هادشي اللي كاين. هانتوما الشبكات طويصات. هاد المحل كبير فيه كلشي. اللي بغا يزين دارو هانتوما كتشوفوا ديكورات الورد. هانتوما كتشوفوا
اللي بغا يدير وريدات على حسب ذوقو وثمن مناسب. ها انت شوف كي دايره جوج هاد الحمر هذا، ها انتم كتشوف اللي بغا يدير رومانسيه. ها شي معذوره، ها انتم كاين الكبير وكاين الصغير. ها انتم بالنسبه للمحاذق اللي بغا يزرع حيبقات، ها انتم هذا الجرو 50. هانتوما الحلقات اللي بغا في الولينات. ايوا كنا نشاركوا معكم خرجنا انا وبنتي. وهذا التراب ديال الزريع الورد هانتوما كيدير اورو. هانت شفتي التراب ديالو هو كيدير بورو، قنيشه كدير بورو، كبيره كدير بجوج اورو. هادو السطوله هادشي راه ماشي ديال الشناوه، هذا راه تيندا هادي فيها كلشي، فيه كلشي هانت شطوره بجوج اورو، باله بجوج اورو، الوان. هادو سربيتات، هادو 70 سنتيم تحت اليمين فوقانيين بجوج اورو، من تحت ب70 سنتيم. هادو الشبكات اللي بغا حوايج فين المشروع، اللي بغا يسقط شي حاجه، بانيوات كبار بجوج اورو 50. هاد الثمن. هادو فواطات هما بجوج اورو، اللي بغا ناقص كثير. هادو ديال عيد الميلادات اللي مبغاش يخسر الكيسان تاعو في الدار. ها انت شوف شحال من كاس بورو، طباصل 70 سنتيم، شحال من تبصيل. هادو قريعات ديال الماء، طبيصلات. هادو كما قلت لكم كيسان بلاستيكو. هادو طابات مخدات، ها انتما كتشوفوا ها المخد. هادو جوج اورو 50 المخده، ها هما حتى الفوقانيين ثمن واحد. هادو اللي ب3 اورو، ها هما هادو حقاش كبار. ها انتما كاين في الالوان. عدة ديال القناع ديال الجند، ها هما كيديروا جوج اورو 50 تا هما نفس الثمن. ها انتما الخط كيفاش دايرين، كاين في الالوان. لا ما تشريو تخيطوا، خاطر كتخيطوا تشوف اللي بغيتو نتوما. ها انتما خوتي كنوريكم شنو كاين كلشي. هادو التوزان ها انتما كتشوفوا. هادو الطباصل هما هادو تا هما نفس الثمن، 5 طباصل بجوج اورو. ها انتما شحال من الطبسيل بجوج اورو، شحال من الطبسيل بجوج اورو. ها انتما شوف هادي الزلايف 3 اورو الوحده، هادي 3 اورو الوحده. هادو الكيسان كما كتشوفوا، هادو الكيسان بجوج اورو. ها انتما كتشوفوا بجوج اورو. هادو 3 اورو، ها انتما هادو 3 اورو. هادو 6 بجوج اورو، 6 ها هما هاد الثمن. ها انتما 6 هادو تا هما بجوج اورو. ها انتما بجوج اورو. شتو 6 الكيسان، شتو. هادو الكيسان الاخرين كيما قلتلكم. ها انتما شوفوا هادو القراعي اللي بغا مثلا يخرج القرعه ديال الزنقه كتعمرهم ديرهم في الماء الثلاجه يبردوا. هادي البيضات الصغار تخرجوهم من الزنقه بجوج اورو. هانتوما هذا ميري صغيور يدير اورو، شتي ها ميري صغيور. هذا مهريس كبير، ها شتي كيدير جوج اورو. هاد الصغير كيدير بورو، الكبير كيدير بجوج اورو.
هانتوما الكيسان، هادو الكيسان لا بغا مثلا تسدو باش ما يبقاوش، باش ما يدخلش ليهم هوا. هادو ديال قريعات تخشي فيهم اللي بغيتو. هانتوما داكشي ديال الكوزينه، ديال الطبيعة، ديال الصفاي، ديال النظافات. هانتوما خوتينا باقا هنايا. شغنقول لكم التعليقات زوينه، وخليكم معايا، غنلوح لكم هاد الفيديو هذا، وتنشكركم بزاف. انا خرجت هاد الخريجه هادي، ديروا لايكات وتابعونوا عندي، وكنشكركم بزاف. هذا ديال الحلوى وديال داكشي. تنشكركم على التعليقات الزوينه، ونبارك عواشركم. هاد الدار اخوتي خواتاتي، ها اللي خديت من داك السوبير، هادي خديتها ب2 €، هادي باش كدهنوا اي حاجه بيدهنوها. هادي كتلصق في الجرم ديال الطواليت. هادي باش لا درت شي ماسكات ولا شي حاجه قريعه، هي فيها الدواز وفيها كلشي. هاد الدواز هادشي اللي خديت. هاد الريحه بغاتها بنتي، كدير €50، يعني 300 ريال. هانتوما كما قلت لكم معطر الجو ديال الخزامه. هادي كتحلوا لها الكاغيط هو ديال الخزامه، كتخليوه في الدخله ديال الباب، هذا كيدير €. وهادي باش الا درت شي حاجه ديال سميتو الرشاشه، باش نقرش شعري مابقاش ما عنديش قريعات. وهادي حاجه كمراه جديده ديال الطواليط، بغيت نبدلها، جبت وحده اخرى جديده. هادشي اللي تقديت. وهادي على حساب البخوش، بانوا لي شي بخيخ يشد في الطواليط، نبدا نحطها تما باش يحيدهم ليا. هادشي اللي كاين، هادشي اللي شريت اخوتي وخواتاتي. راني وصلت للدار، كملت الجوله ديالي. نتمنى الفيديو يعجبكم، تهلاو لي فراسكم، تابوناو عندي، ولايكات لايكات لايكات لايكات. واللي عنده شي قناه يكتب لي انا نتابونا عنده. هادشي اللي كاين، وشكرا.